السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ دي قناة ام حسن. مرة يشوفني يشرفني وينتشر في القناة ويعمل اللازم. دلوقتي او ايه، كل مرة افتح الفيديو تلاقوا حلة، تلاقوا صينية، لا المرة دي الفرن. هنعمل ايه بالفرن؟ فاتحة الشواية لو سامعين صوتها. عندنا بطاطا دولت يا جماعة بكام؟ 15 جنيه. ده مشروع اهوت ب15 جنيه. خلاص، دي كانت واحدة كده بقطعها، قامت ايه، اتشقت نصين. غسلة الصاجة مفيهاش ولدت مية، هي ناشفة زي ما انتوا شايفين، اهي ناشفة ايه. شقيت البطاطا بالسكينة من النص. عارفين يا جماعة الفيديو ده أول فيديو عملته في القناة عندي، لو تخشوا هتلاقوه. كنت عاملة بطاطا ايه بطريقتين، المرة دي بطريقة واحدة. دي كده غسلتها وشقيتها كده بالسكينة، وايه قطعتها بقى البوز دي كده، عشان ايه البوز ده يبقى نضيف، اي حتة كده ولا كده بقشرها. ده مشروع ب15 جنيه كل واحدة كده. الكبيرة ديت ممكن تقطعها 2 زي دي كده، وتحط النص ده كده في كيس. خلاص اهو، شايفين ده زي الفل ازاي، مفيهاش الا هوا. غسلها كويس قوي، نقعها وغسلها. تحط الواحدة في كيس كده، اللي هو كيس الفشار الصغيرة. شوفي بقى بتبيعها بكام. شوفي لو هتبيعيها مثلا ب5 جنيه مثلا. شوفي بقى هتعد دولت ادو كده ايه، 5 ب5، 5 في 5 ب25، 5 و5 10 و5 15، 5 20 25. يعني بص، لو بعت الواحدة ب5 جنيه ما كبيرة اهي وحلوة. شفتي بقى ال15 جنيه يجيبولك قد ايه؟ دول كام واحدة؟ 15 واحدة. دول كام؟ 1 2 3 4. دول 4. دول 5 و5 10. دول ايه، 14 واحدة. دوت ب15 جنيه. مش عارفة بقى صراحة هما طلعوا الميزان ايه، مش واخدة بالي بقى صراحة، او اللي جابهم لي ما قاليش. دول ب15 جنيه مع اكياس. هتجيبي مثلا اكياس ب5 جنيه، يعني هتجيبي ايه 14 كيس. شوفهم بكام برضه. هتضيفي دولت تمن البطاطا 15 جنيه، على تمن الكياس، على تمن الفرن. شوفي الغاز عندك مثلا ساعة قعدوا، نص ساعة زي ما يقعد بقى عندك، وتحسبي الغاز على تمن البطاطا على تمن الكياس، وشوفي انت عايزة تكسبي كام بما يرضي الله. وادي مشروع من البيت. قعدت قدام بابي، كنت بتتكلمي مع جارتك هتبيعيهم العيال، رايحه جايه انتاجيتك. لفيتي بيهم على البياعين اللي في الشارع، هيشتروا جعانين وعايزين ياكلوا بطاطا، مهما كانت هتكوني ارخص من العربيه. شفتي بقى مشروع من البيت لما تتعمل بقى هتشوفي جمالها وحلاوتها. عشان ما تقعديش تشتكي وتقولي ما فيش. ادي 15 جنيه اهو، ولو 5 جنيه كيس هتجيبي عددهم كيس. المهم ما تشتكيش ولا تستلفي. وحاجه هتجر حاجه على فكره. ممكن حد يطلب منك تعملي له، تقطفي له ملوخيه، تقطفي له نعناع، تقولي له ما اعرفش ايه، تعملي له ايه، تحضري له ايه كده. ممكن حد يجيب لك اكل بعد كده وانت تعمليه له وتاخدي حق ايدك. عشان ما اطولش عليكي بقى، بعد ما تخلص هقول لكم هنعمل ايه.